بثوابك ما يوزع خنصر جفوف، بدا يطيك مدري اطيك ديه ما ترهم. بثوابك ما يوزع خنصر جفوف، بدا يطيك مدري اطيك ديه ما ترهم. وحصل حصة وياك وحصل من أذيتكم أذية، الإسهام اللي بصفك طاحن يصير خادم. بثوابك ما يوزع خنصر جفوف، بدا يطيك مدري اطيك ديه ما ترهم. وحصل حصة وياك وحصل من أذيتكم أذية، الإسهام اللي بصفك طاحن يصير يشيلوهن يصوبوهن عليه. الله يسلمك، تدور أهلك. بثوابك ما يوزع خنصر جفوف، بدا يطيك مدري اطيك ديه ما ترهم. وحصل حصة وياك وحصل من أذيتكم أذية، الإسهام اللي بصفك طاحن يصير يشيلوهن يصوبوهن عليه. جا بس على زينب تشتعل نار، أم تقول ما تشعلوها بيه. أم بكل جا بس على زينب تشتعل نار، جا بس على زينب تشتعل نار، أم تقول ما تشعلوها بيه. أم بكل قصيدة يموت الحسين تظل تبكي وتسب الشاعرية. لو أن تضحك تهون، لو أن تضحك تهون المشكلة بهاي زينب تبكي من شر البلية.